صباح الخير. طبعا انا بتكلم دلوقتي وانا بجد متضايقه. اخر حاجه انا متضايقه جدا، يعني حرام يا مصر بجد بقى. يعني انا عمري لا اتكلمت على مصر وبحب مصر لكن انتوا مش كده، انتوا مش كده بجد. الواحد بقاله اكتر من 30 سنه بيشتغل ما كملش 8000 جنيه مرتب. جم عملوا الابلكيشنات بتاعت بره تيم وشي ان والكلام ده، قلنا تمام احسن من الشوا والكوا والغلا اللي احنا فيه. اعمل اوردر امبارح، اعمل اوردر بقاله فتره ب 1600 جنيه، تجيبوا لي عليه جمارك اكتر من 1000 جنيه. ليه؟ يعني بتوع الصين، انا طبعا عشان انا مش عارفه اتواصل مع بتوع الجمارك، مش عارفه اتواصل مع مصر، فانا عارفه اتواصل مع الصين اقرب لي. لما تواصلت معاهم قالوا لي دي بلدك اللي عامله الضرايب دي، هم عاملين فري شيبنج بالنسبه لي. انا بالنسبه لي الشيبنج فري، هم باعتينهولي من غير ما ياخدوا عليه اي حاجه، والاسعار يعني مش ارخص حاجه. لكن قلنا يعني تاخدوا 1000 جنيه تبعتولي الاوردر على يومين علشان تاخدوا مرتين. يعني ليه الاوردر النهارده 3 قطع وامبارح 3 حاجات هلس، حاجات تافهه، حاجات كلها قيمتها ب20 وب40 جنيه. خدتوا امبارح 300 مش عارف وكام، والنهارده 700 جنيه ضرايب. على ايه بتاخدوا مني ضرايب؟ على ايه؟ حرام عليكم، احنا مش واخدين حاجه خالص. حرام، عمري ضاع كله. ولما اطلب حاجه ب 1600 جنيه تاخدوا مني ضرايب 1000 جنيه. ليه؟ اديني سبب ليه تاخد مني 1000 جنيه. يعني المفروض ان ده حامل. طبعا شكله سكه، انا ما فتحتوش وخايفه افتحه. المفروض ان ده ستاند، يعني ستاند ده واقف عليا كده ب1000 جنيه. الستاند ده واقف عليا ب1000 جنيه، هفتحه ايه الحجم ده؟ انا ما فتحتوش وخايفه اتصدم افتحه. دي بتاعه كده بتتعلق ورا الباب نحط فيها. كله كلام فاضي، كلام فاضي. وقلت 1600 جنيه اجرب وادلع نفسي، تجيبوها لي على يومين. وامبارح جايه لي بتاعه اضاءه وبتاعه زيت قد كده، وكله كلام فاضي، كلام فاضي. ليه؟ لما اوردر يا مصر، انا بسالكم يا ضرايب مصر، لما انا اطلب اوردر ب 1600 جنيه تاخدوا عليه ضرايب 1000 جنيه. ليه ضرايب 1000 جنيه؟ ليه؟ في كيس جايلي، في كيس اهو، الكيس ده، ادي الكيس ده، الكيس جاي في لفه في ايد الواد قد كده. اولا انا كنت متخيله ان الحامل ده حاجه كبيره قوي، كنت متخيله ان ده الستاند ده بقى، يعني ستاند. طبعا هم برضو بيكتبوا في الصور ادي الستاند حاجه قد كده. قلت فواو بقى، فلقوا ان الشحنه كبيره جدا، فحسوا ان